إذا كنت من المتابعين الجدد فلا تنسى الاشتراك بالقناة والضغط على زر الجرس لتتوصل. مبابي غاضب وباريس يجهز عقوبة قاسية. توترت العلاقة بين كيليان مبابي نجم باريس سان جيرمان وإدارة ناديه الفرنسي منذ بداية الصيف الحالي. وذكرت صحيفة ليكيب أنه في الوقت الذي يبدو مبابي هادئا ومبتسما في العلن، فإن الوضع يختلف تماما خلف الكواليس. وأوضحت أن كيليان غاضب للغاية من وضعه الحالي بتجميده واستبعاده من الجولة الآسيوية ردا على رفضه تجديد التعاقد. وأضافت الصحيفة أن مبابي غير مهتم بالتمديد، لكنه لا يريد مغادرة باريس هذا الصيف، ما أثار غضب مسؤولي النادي لاعتقادهم أن لديه اتفاق مع ريال مدريد على الانتقال مجانا في صيف 2024. ألمحت ليكيب أن النجم الفرنسي نفسه غاضب من الوضع الحالي، ولا يشعر حاليا بأهمية أن يستفيد النادي ماليا من بيعه. وأشارت إلى أن الصراع بين مبابي وإدارة باريس دخل مرحلة جديدة بانتهاء مهلة تفعيل بند الموسم الثالث أمس الاثنين 31 يوليو تموز. وأكدت أيضا أن النادي الباريسي يركز حاليا على بيع كيليان مبابي في ظل وجود عرضين من تشيلسي وريال مدريد. ونوهت بأنه من المحتمل فرض عقوبة مقنعة جديدة على مبابي تتمثل في إمكانية استبعاده من قائمة دوري أبطال أوروبا عند اعتمادها يوم 4 سبتمبر أيلول المقبل. وتساءلت في ختام تقريرها: هل سيتم استبعاد مبابي من مباراة لوريان في الجولة الأولى من الدوري يوم 12 أغسطس آب؟ وهل سيبقى في باريس بعد انتهاء فترة الانتقالات بحلول الأول من سبتمبر أيلول؟ يورجن كلوب يعلن عن قادة ليفربول الجدد. أعلن المدير الفني للفريق الأول لكرة القدم بنادي ليفربول يورجن كلوب عن قادة ريدز بالكامل للموسم الجديد بعد رحيل جوردان هندرسون وجيمس ميلنر. كان هندرسون قائدا لنادي ليفربول منذ رحيل ستيفن جيرارد في عام 2015، بينما تم اختيار ميلنر بعد ذلك نائبا لحمل الشارة إذا غاب الأول. وتحدث الألماني عن اختيار فيرجيل فان دايك كقائد للفريق في تصريحات لموقع ليفربول الرسمي، وقال: كان علينا اتخاذ القرار، لم يكن صعبا، لأن فان دايك لديه شخصية قوية مثلما كان الحال مع هندرسون، ووجوده أمر جيد لصورة الفريق. وتابع: كان علينا اختيار بديل بعد رحيل جيمس ميلنر أيضا، وقمنا باختيار ترينت ألكسندر أرنولد. أرى أنهما سعيدان في الوقت الحالي ويشعران بالفخر الكبير. وعن ترتيب القادة: سيكون فيرجيل ثم ترينت ثم أندرو روبرتسون وأليسون ثم محمد صلاح، جميعهم يتحلون بصفات القائد وسيكون لهم دور هائل في الموسم الجديد مع ليفربول. وأضاف: لطالما أردت أن يكون أرنولد نائبا، فهو لاعب الأكاديمية وتطور بشكل كبير على المستوى الفني والشخصي، لذلك أعتقد أنه قرار رائع لأنه يعرف كل شيء في النادي، ومن الجيد أن أراه يتطور، فهو يمثل الجيل الصغير وقدرته على الوصول إلى أفضل المستويات. وروبرتسون لديه الكثير من الصفات التي كان يحملها ميلنر من قبل: انضباط كبير، وهو قائد منتخب اسكتلندا، يعرف كيفية التعامل مع كل المواقف. وواصل تصريحاته: هدوء إليسون أيضا مهم في غرفة الملابس، الجميع يستمع له عندما يتحدث، فهو قائد بالفطرة. لا أفضل أن يكون الحارس قائدا في الملعب، ولكن خارج الملعب مهم، لأنه في الملعب يكون بعيدا عن الكثير من الأشياء. وعن محمد صلاح: كما قلت عن إليسون، فهو قائد بالفطرة أيضا، قائد منتخب مصر وأحد أفضل اللاعبين الذين لعبوا لهذا النادي على الإطلاق.